بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آل بيته الغر الميامين. السلام عليكم أيها الحفل الكريم جميعا ورحمة الله وبركاته. ما أسعدني هذه الليلة وأنا أقف أمامكم بكل فخر واعتزاز لألقي كلمة الطلاب المتخرجين الذين أنهوا تعليم الصلاة بالمشروع، أشرف وأقدس عبادة ربانية على الإطلاق، فهي قرة عين الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ومعراج المؤمن، وهي الطريق لمناجاة خالق الوجود بلا واسطة ولا حجاب، كما أنها تطهر القلب وتشع فيه النور والضياء. إخوتي الطلبة، إن الصلاة هي عمود الدين وأجل الأعمال، وهي أول ما يحاسب عليه المرء يوم القيامة، فإن قبلت قبل ما سواها، وإن ردت رد ما سواها. وإذا صلى الإنسان بإخلاص وخشوع وتمعن طهر من الذنوب والآثام وقبلت صلاته. لذا يجب علينا أن نطبق كل ما تعلمناه في هذا الصرح الغالي، وأن نتحلى بالخلق الطيب أينما كنا، وأن نزرع في قلوبنا الحب والاحترام والتقدير لمأتمنا ومعلمينا الأعزاء، فنحن اليوم ثمرة جهدهم وتفانيهم طيلة السنوات الماضية. ولا بد لي قبل الختام ونيابة عن إخواني الطلاب المتخرجين أن أتقدم بالشكر والعرفان لإدارة مشروع تعليم الصلاة، ولكل معلم علمنا قراءة وركوعا وسجودا وذكرى، حتى نلنا شرف التخرج بفضلهم جميعا، فقد عشنا معهم سنوات لن ننساها أبدا، بل ستبقى في الذاكرة. كيف ونحن سنردد صلاتنا في اليوم 5 مرات، كما نتقدم بباقات معطرة لآبائنا وأمهاتنا الكرام على حرصهم علينا ومتابعتهم لنا، ونرجو من الله تعالى أن يوفقنا لبرهم وأداء حقوقهم، ونقطع على أنفسنا عهدا أمام معلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأمام الحضور الكريم بأن نحافظ على فريضة الصلاة في أوقاتها طوال حياتنا. فهيا بنا نردد يا إخوتي شعارنا الذي حفظناه، لنردده في حفل تخرجنا هذا: عهدا من قلبي أحييها، دوما دوما سأصليها، قسما يا دين الإسلام لن ننسى فرض الإسلام. عهدا من قلبي أحييها، دوما دوما سأصليها، قسما يا دين الإسلام لن ننسى فرض الإسلام. وأخيرا نتوجه إلى الله تعالى بدعاء إبراهيم الخليل عليه السلام، إذ قال: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء،
والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وأفلح من صلى على محمد وآل محمد.